عسلامة مرحبا بكم. الفيديو هذا باش يفرح برشا عباد. علاش؟ على خاطر فينالمون باش نحكيو على اون غام دو برودوي اللي ديما تقولوا لي انس نحبوا نعرفوا عليها اكثر دي انفورماسيون، نحبوك تعمل عليها فيديو وكل شيء، والحقيقه ما سهلش ربي. دونك ما لقاتش حظها معانا. دونك المره هذيا باش نعمل لكم فيديو اكسبليكاتيف اللي ما كنتش باش تلقاو حتى سؤال باش تسالوه، باش نجاوبكم على سؤالكم الكل. دونك ما عليكم كان شنو تعملوا؟ تتفرجوا على الفيديو من الاول للاخر. شنو هي زعما الجام دو برودوي هذيا؟ الجام دو برودوي هذيا تحبوها برشا برشا وما تعرفوش كيفاش تستعملوها، الله غالب. دونك بيور سكين وي سي اون فيديو اللي باش تحكي لكم على بيور سكين. خلينا نشوفوا شنو جديد في البيور سكين، وخلينا نشوفوا شنو هي البيور سكين، شنو تعمل لشكون وكيفاش وعلاش وكل شيء. تبعوا الفيديو حتى للاخر تعرفوا لي سكري نتاع بيور سكين. أول سؤال، لشكون تعملت البيور سكين؟ سهل برشا. عندك دي امبيرفكسيون معناها دي بوتون، عندك دي بوان نوار دي كوميدون، ولا زاده عندك ان اكسيدون دو سيبام، زيوت البشره نتاعك مزيته. عليك الحل هو بيور سكين. العمر نجموا نستعملوها البيور سكين ملي احنا صغار، معناها عمرك 13 13 سنه 14 سنه 18 سنه 19 سنه حتى 30 سنه تنجم زاده تستعمل لا جام بيور سكين. دونك قلنا بوتون، بوان نوار، شنو الاخرى؟ بو غراس. شنو الفرق ما بينات الجام بيور سكين هذيا دونك اللي تشوفوا فيها والجام بيور سكين القديمه؟ الفرق باش تشوفوه كبير ياسر، على خاطر كيما سنسناكم في اوريفلام كيف ناخذوا ان برودوي ونعاودوا نخدموا عليه ونعاودوا نجيبوه لكم انكور اون فوا نحطوه في الكتالوج. راهو مش بدلنا الباكاجين وعملنا فازه هكا جوست ومن بعد قلنا لكم هاو البرودوي. نو، المره هذه بدلنا الباكاجين، بدلنا الفورمول، وبدلنا الدنيا الكل، وجبنا لكم ان بيور سكين جديد مازال كي تولد. خليني نحكي لكم على لي زانغريديون ولا لي زاكتيف اللي حطيناهم في الفورمول الجديده نتاع البيور سكين. ومن لي زاكتيف ولي زانغريديون باش تفهموا كيفاش تخدم الجام بيور سكين. اول حاجه اللي هي لاسيد ساليسيليك BHA، اسيد بيتا هيدروكسيد. الاكثريه كي يسمعوا بالاسيد ساليسيليك في الفورمول يفرحوا على الاخر. علاش؟ على خاطر اول حاجه تخموا فيها اللي هي اكسيليراسيون دو لا ريجينيراسيون سيلولير، معناها نقويو في تجديد خلايا البشره. وبكلكم تعرفوا وتعلمتوا انه قد ما نجدوا خلايا البشره نتاعنا قد ما البشره نتاعنا تعطينا اكثر نضاره، الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه زاده تعطينا تكون لا سونتي، الصحه نتاعها صحه جيده. وهوني لاسيد ساليسيليك هو عباره على منظف باش يعاوننا على تجديد خلايا البشره، والحاجه الاخرى على تنظيف المسامات لوبسترويي، معناها لي بور اوبسترويي، لي بور المسكرين. خاطر بيان سور نعرفوا انه كي تبدا عندنا اون بو غراس ديما المسامات نتاعنا مسكرين بالسيبام، وزاد كيف السيبام هو اللي يجبد اكثر التلوث اللي موجود في الانفيرونمون اللي احنا نعيشوا فيه. دونك هوني لاسيد ساليسيليك هو اللي باش يتلاها بالكوتي هذايا، تجديد خلايا البشره من جهه، ومن جهه ثانيه انه باش يعاون على تنظيف البشره نتاعنا ولا المسامات نتاع البشره نتاعنا في الاعماق. هذايا لاكتيف الاولاني. لاكتيف الثاني اللي هو سي ان كومبلكس ابيزون. كومبلكس معناها خليط نتاع حاجات ابيزونت، معناها باش ترتح البشره نتاعنا. كلنا نعرفوا انه لابو سورتو اكنيك ولا يطلعوا فيها لي امبيرفكسيون سي اون بو كي سوفر، ديما تحرق تقلق، تحب هكا الغرات تحب تحكها. دونك هوني استعملنا لو كومبلكس ابيزون باش يبرد، باش يطفي هكا لا شالور ولا لي برولور اللي تحسوا بهم، ولا لو كوتي نتاع ديمونجيزون تاع الحكان
في الوجه نتاعنا éviter باش pour vous éviter باش تمسوا البشره نتاعكم وتمسوا لي بوتون نتاعكم ولا كيما نقولوا بلغتنا نبربشوا لي بوتون دونك اوتوماتيكمون باش تقعد لكم اون مارك باش تقعد لكم اون سيكاتريس دونك شنو فيه هالكومبلكس ابيزون هذايا بازيليك تي فير اي بانتينول دونك لو بانتينول لو بازيليك اللي هو الحبق والتي فير اللي هو التي الشاي الاخضر دونك الثلاثه هذوما لو ميلونج نتاعهم يخلينا نعملوا ان كومبلكس ابيزون باش يفرهد لك البشره نتاعك يفا l'apaiser et la calmer. L'actif الثالث اللي هو la glucono-lactonie اللي هي معروفة باللي PHA. Donc شنو يعمل l'actif هذايا؟ Il renforce la barrière cutanée donc يقوي لنا البارير البرانية نتاع البشرة نتاعنا et surtout c'est un antioxydant ضد الأكسدة. L'actif هذايا هو il va lutter contre les imperfections et surtout il va lutter contre les marques d'imperfection donc contre les cicatrices اللي باش تخليهم لنا les boutons donc ما تنساوش c'est l'un des plus efficaces des antioxydants اللي موجود في المارشي donc توا عندكم خلاصة كبيرة على les actifs اللي موجودين في وسط الجام دو سوان نتاعنا دونك من هوني تنجموا تفهموا شنو تعمل الجام بيور سكين دونك elle va lutter contre les imperfections دونك باش تنحي لي بوتون باش تخليش لي بوتون دو بريفونسيون ما يخرجوش اي كيفاش تعمل هكا على خاطر عندها دي اكتيف انتي اوكسيدون وعندها دي اكتيف اللي هما يفون ريجينيري لا بو باش يخليو البشره نتاعنا تتجدد خلايا البشره نتاعنا يتجددوا دونك اي او ميم طون elle va apaiser la peau باش تكلمي لنا هكا لو فو نتاع الديمونجيزون نتاع لي امبيرفكسيون الموجودين في البشره نتاعنا وتنظف البشره في الاعماق tout ça pour à la fin arriver à avoir une peau هكا شنو هما لي برودوي ديسپونيبل في لا جام بيور سكين السؤال هو نورمالمون شنو ما حطيناش كوم برودوي في لا جام بيور سكين تالمون تبارك الله لا جام الي كومبليت اللي تحبوه باش تلقاوه في الجام بيور سكين اول حاجه واللي هي ليتاب لا بلوز امبورطونت سي ليتاب دو نيتواياج دونك هوني عندنا ان جيل نيتوايون qui va nettoyer la peau en profondeur. Le gel fait 150 ml, donc يشد كم بالكدا donc on nettoie la peau le matin et le soir. ننظفوا به البشرة نتاعنا في الصباح وفي الليل. كيفاش ننظفوا البشرة نتاعنا؟ سهل على الآخر جوست تبلوا وجهكم بالماء تحطوا شوية جل تعملوا des mouvements circulaires partout en évitant le contour des yeux parce que c'est une zone sensible ومن بعد نشلل بالماء. Donc, c'est le nettoyant. Le deuxième produit, c'est le tonique toner. Le toner, à quoi il sert? À parfaire le nettoyage. Donc, باش يزيد يتهنى إنه البو متاعك هك نظيفة على الآخر. كيف أنا نسميه كالعادة المضيفة. علاش؟ لو تيست داكوي. على خاطر من بعد il va faciliter pour que la peau elle accepte les actifs chirurgicaux في les soins اللي من بعد donc et il va en même temps tonifier la peau نتاعنا donc هذا لو تونيك كيفيه تستعمل التونيك سهله برشا تاخذوا ان كوتون ديسك تحطوا فيه كلك غوت دو تونيك وتعديو سور لا بو نحب نركز على حاجه ماذا بكم راهو كي تستعمل التونيك ما تحكش لو تونيك راهو ماهوش منظف الجل نيتويون ديجا خدم الخدمه الكبيره دونك جوست فو لو باسي باش حتى ينحي لك لا كوش نتاع لو كالكير اللي تبارك الله موجود في الماء نتاعنا دونك هذايا لو تونيك اون في اتونسيون على لوتيليزاسيون نتاعو كيما قلت لكم ابري en troisième lieu عندنا لا لوسيون علاش سميتها لوسيون مش كريم على خاطر هوني انتم اللي باش تستعملوا لا جام بيور سكين اون جينيرال باش تبقى عندكم اون بو غراس مزيته دونك دوكو شنو تحبوا اون لا ماتيفي تحبوا ان برودوي اللي مش باش يهلك البشره نتاعكم يزيد زيتها مي اللي باش يفا كونترولي ليكسيدون دو سيبوم اللي موجود فيها دونك هذاك علاش عندنا هوني اون لوسيون اي نون با une crème. تحطوا une petite noisette de cette lotion surtout le visage بعد ما تعدت بالإتاب الأولى اللي هي نيتويون جيل نيتويون شلني التونيك ومن بعد نحطوا لا لوسيون وفي الصباح وفي الليل ومن بعد شو يقعدوا عنا لي برودوي كومبليمونتير واللي تنجموا تستعملوهم une
à 2 fois ou bien à 3 fois par semaine انتي والكاليتي de la peau نتاعك. شنو هما لي برودوي كومبليمونتير هذوما؟ سي دي برودوي اللي يفون بوستي باش يقويو ليفيكاسيتي نتاع البرودوي بيور سكين، معناها باش يقويو في النتيجه، باش يسرعوا في النتيجه اللي انت حاجتك بها. باش نلقاو اول حاجه لو ماسك او شاربون، داكوغ، واللي يعجب العباد الكل. دونك لو ماسك او شاربون تنجموا تستعملوه 1 2 ولا 3 فوا بار سيمين، ما نكثروش منه برشا، ما نعملوش 1 2 فوا معناها المره الثانيه ولا الثالثه ما نعملهمش ولا بعضهم 2 3 4، نحاولوا 2 باغ اكزومبل 4 جمعه احد ولا سبت. Donc, هكا اسباسي لوتيليزاسيون 2 fois par semaine c'est largement suffisant aussi. نجموا تستعملوه جوست على لا زون تي، كان انت جوست عندك ان بروبليم نتاع اون بو ميكس، دونك تولي تستعملو كان sur la zone T, c'est possible de l'utiliser. On le laisse نعملو l'application نتاعنا avec un applicateur تاع سوان ولا جوست بصوابعنا ونخليوه entre 20 et 30 minutes. dès que يشيح bien sûr نحيوه كيما القناع، ومن بعد جوست بعده شنو نعملوا؟ نجموا تاخذوا ان بيتي كوتون بالتونيك وتمسحوا وجهكم وتحطوا لا لوسيون نتاعكم habituel. داكوغ. لو برودوي الاخر اللي هو سي لو غوماج. اوكي، دونك سي ان اكسفوليون، سي ان غوماج. الغوماج باش يعاون زاد على تجديد خلايا البشره نتاعنا. لو غوماج اون لوتيليز 1 à 2 fois maximum par semaine. نهار باش تستعملوا غوماج ما تستعملوش معاه لو ماسك بيلاف، على خاطر الزوز تسماو بريسك باش يعملوا نفس الحاجه. اوكي، دونك il vaut mieux ne pas utiliser نفس النهار. دونك ناخذوا un jour une fois par semaine par exemple نعملوا لو gommage، un autre jour نعملوا فيه لو ماسك gommant. Je suis sûre et certaine une femme à question باش تسالني شنو الفرق ما بين لو ناتور اربراté et pure skin. داكوغ، بيسكو زوز نحكيو على لي زامبيرفيكسيون. هوني في البيور سكين نمشيو اكثر لي بو اللي فيهم اللي هي غراس، فيها دي كوميدون دي بوين نوار، وفيها كلكو زامبيرفيكسيون بيان سور وكل شيء. دونك هوني المشكل نتاعنا هو تنظيف مسامات البشره. خاطر جوست باش نحكي لكم رابيدمون على كيفاش تتصنع الكوميدون بوين نوار وكيفاش تصنع البوطون. سهله برشا، تبدا وجهك يزيت برشا، المسامات باش يتحلوا. دونك هوني المسامات نتاعك ديما مسكرين اوبستروي، المسامات لا بو ان نو ريسبير با، المسامات نتاعك مسكرين، ما تتنفسش البشره نتاعك. علاش؟ خاطر فما برشا اكسيدون دو سيبام. هو في العاده شنو اللي يصير؟ يعني اكيليبر. الاكيليبر هو احنا نخرجوا الزيوت يخرجوا على سطح البشره نتاعنا، والبشره نتاعنا البرانيه هي السونوري تتغذى من الزيوت هذوكا. سوف كو هونيك تبدا عندك اون بو غراس مش بشره عاديه. شو معناها؟ معناها كميه الزيوت اللي قاعدين يخرجوا اكثر من الطاقه اللي تنجم تستوعبها الباريير كوتاني. معناها البشره نتاعي من برا باش تشرب باش تتغذى باللي تنجم، والبقيه الكل باش تخليها على سطح البشره. وكي تخلي الزيوت على سطح البشره معناها باش تجبد اكثر شمس، تجبد اكثر تلوث، اي او ميم طون المسامات باش يتسكروا. اون فوا المسامه اتسكرت شنو باش يصير؟ دونك تو سامبلومون باش يقعد السيبام في وسط، نحسبوا المسام هذيا البروفوندور نتاعها، هذايا سطح البشره وهذايا المسامه نتاعنا، غرق المسامه. دونك غرق المسامه بكله معبي بالسيبام وبالزيوت، وباش يقعد غادي متلم حتى ليلك شنو باش يصير له؟ الزيوت يفسدوا. دونك كيف يفسدوا؟ شنو باش يصيروا؟ باش تصير لهم انفلاماسيون، باش يوليو انفلامي، باش يعملوا بكتيري. البكتيري هذيك اللي باش تعمل لانفلاماسيون باش تبدا تاكل في البشره نتاعك من الداخل. وكل الحموريه هذه هي شنية؟ هي لي بكتيري تالمون تكونوا اوكي اللي باش يعملوا لك اون انفلاماسيون، باش يعملوا لك انفلاماسيون معناها كيما التهريه، كيما معناها اون سونساسيون هكا نتاع حاجه تاكلك في البشره نتاعك. دونك هذيك علاش البوطون يبدا احمر ويبدا انفلامي. باغ كونتر لو بوين نوار هو شنو؟ هو الزيوت يقعدوا غادي محصورين. وعلاش نسميوه بوين نوار؟ على خاطر سي نورمال التلوث نتاعنا باش يعمل لنا النقطه الكحله البرانيه هذيك من الفوق، تلقاو النقطه الكحله. النقطه الكحله هذيك راهي سي تلوث، غبره ولا وسخه ولا حاجه هي اللي مسكره البور نتاعنا. داكوغ. دونك هذايا شنو تعمل البيور سكين؟ دونك بيور سكين خدمتها هي انها الديجاج، تصرح المسامات المسكرين، اوكي،
تحاول تكونترولي لي زامبيرفكسيون وتنحي سورتو لي بوين نوار اللي موجودين في البشره نتاعنا. كي نمشيو للوف ناتور، اللوف ناتور اربغاتي خدمته مش تنظيف البشره، خدمته ايكيليبري السيبام اللي موجود في البشره نتاعنا، اي او ميم طون شجره الشاي وقلنا لويل ديسونسيال داربغاتي هي معروفه انها تشيح لي بوتون نتاعنا، اللوت كونتر لي بوتون. دونك هوني عندنا اون بو اكنييك شويه فيها دي بوتون اي دي زامبيرفكسيون، وهوني عندنا بلوس ان بروبليم دو بشره خشينه ماهيش منظفه بالكدا، تعمل اكسيدون سيبام برشا وفيها برشا بوان نوار، ولي بوان نوار اللي من بعد اي سو ترانسفورم اون امبيرفكسيون. دونك تولي هوني عطيتكم لي زانفورماسيون الكل اللي لازمكم باش تشوفوهم على باش تعرفوهم على لا جام بيور سكين، وجاوبتكم على سؤالكم شنو الفرق ما بين بيور سكين و لوف ناتور. وتوا نقول لكم زاد عندكم في الجام بيور سكين ان بوندو، اوكي بوندو باش تعملوا به لي سوان نتاعكم، تنجموا تستعملوه مش كان مع البيور سكين، راه تستعملوه افيك تو لي سوان لي روتين دو سوان اللي تحبوا تعملوهم. دونك ما عليكم كان تعتنيوا بالبشره نتاعكم، دونك اربطوا شعركم واعتنيوا بالبشره نتاعكم ما تندموش. السؤال الثاني، اسكو الرجال ينجموا يستعملوا لا جام بيور سكين؟ وي بيان سور. اذا راجل عنده لي ميم كونديسيون وقلق من المشاكل هذوما اللي كنت نحكي عليهم، دونك بيان سور ينجم يستعمل لا جام بيور سكين. السؤال الثالث اللي هو انا بكري قلت شنو العمر اللي نجموا نستعملوا فيه الجام بيور سكين؟ قلت 18 سنه 13 سنه وقفت في 30 سنه. علاش؟ خاطر او دولا دو 30 سنه بيان سور اذا كان باش نحكيو كان على لي بوتون، اذا كان باش نحكيو على لي بوين نوار راهو تنجموا تستعملوه حتى عمرك 50 سنه. اما راهو كان باش نحكيو على لي زامبيرفكسيون عندكم لا جام نوفيج اللي هي مجعوله ومعموله خصيصا للعباد اللي عندهم لي زامبيرفكسيون ولا عندهم ان اكني ان اج افونسي، معناها عندهم اكني مش نتاع صغار مي اكني نتاع دي ادولت. دونك يستعملوا لا جام نوفيج خصيصا للادولت اي نون با لي جام اللي كيما بيور سكين ولا لوف ناتور. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو هذه، ان شاء الله نكون نفعتكم بالمعلومات اللي عطيتهم لكم. دونك انتوما ما عليكم كان فو بارطاجي كوم اشاك فوا لي فيديو هذيا، واللي تحبوا تعرفوه على نيمبورت كيل برودوي في اوريفلام عليكم كان تتابعونا على الشين يوتيوب اوريفلام وتعملوا دي لايك دي بارطاج وتمشيو تابيو اي حاجه تحبوا تعرفوها، تلقاو عندكم توجور اون بانك دانفورماسيون على لا شين يوتيوب. Thank you.